حبيبتي يا اختي، حبيبتي حبيبتي، ربنا يصبر قلبك يا اختي، ربنا يصبر قلبك، والله قلبي عندك يا حبيبتي. تصدقي بالله انا ما نمت طول الليل، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. حبيبتي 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 يا اختي، حبيبتي ربنا يصبركم يا اختي ويبرد النار اللي في قلوبكم. جايدين كده جايدين، انا عارفه والله عارفه. اقول لكم ايه، استغفر الله العظيم. امال امال هو فيه بعد الابو حد؟ اه يا اختي، وانت خلفتك كلها بنات، والبنت حبيبت ابوها، فلما يخفى من قدامها تلاقي الدنيا داقت في عينها كد كده. اه والله استغفر الله، هو كان في زي عبد الله، الله يرحمه، كان كريم وحنين، لسانه حلو، كل الناس تحبه. معلوم بالك يا كريمة، زي ما يكون قلبي اتقطعت منه حتة كد كده والله. لا سلامة قلبك يا جبرية، ألف سلامة يا حبيبتي، عارفاكي حنينة. بقول يا ريتال. نعم يا ماما. خدي أختك شهد يا حبيبتي وروحوا لفوا لفة في البلد كده، أو تعرفوا الطريق، وبالمرة تعدي على بيت عمك عشان تشوفيه وتتفرجي عليه. من عناية يا ست الكل، بس أنا بقول يعني أكلم حسن أحسن، أو يعني يجي يعرفني الطريق، أصل أنا يعني الطريق هنا معرفوش. ولا إيه يا مرات عمي؟ معلوم يا أخت أخوك وحبيبك، وماله ده، أنتوا دم واحد يا حبيبتي. منورة يا ست جبرية. ده نورك يا حبيبتي. شوف يا كريمة، أنا جيت عشان أقول لك كلمة. عيب اللي عملتيه ده، عيب وما يصحش، وانت حبيبتي وعشانك ده أنا حشت عنك عبد الحكيم، مش وقته، لكن لا ده أصول. لا مؤاخذة أنا مش فاهمة، هو إيه ده اللي عيب؟ عيب؟ شوف يا حبيبتي، هو يصح تسيب البيت الكبير انت والبنات وتيجوا تقعدوا هنيه بيت اخوكي، عارفين حدش قال حاجة، انما لا، من وقت ما اتجوزتي عبد الله، الله يرحم الله يرحمه، ابقيتوا مننا، يعني تجيب البنات وتقعدوا عندنا. ده انت لسه بتقولي لبيتك تعرف طريق البيت، هو ده يصح؟ صدقي صدقي انت عندك حق، ما يصحش ابدا. صدقي ان انا غبيه ما بفهمش. اه ما هو اللي يغلط لازم يعترف بغلطه. على قولك انا هجيب بناتي واجي اقعد في البيت. ايه معلوم بيتك يا اختي ومطرحك، ونشيلكم على روسنا من فوق. لا مؤاخذة تشيلونا على روسكو ليه؟ احنا اصحاب بيت، ولا انت رأيك ايه يا ستة جبرية؟ معلوم، امال ايه اصحاب بيت؟ هتنوري يا اختي انت والبنات يا اختي. انت فين يا حسن؟ انا عند بيت خالي مستنياك يا حسن، ما تتأخرش، انت فاهم؟ سلام. انا هستنى بره يا ماما، اصل هو بيقول ان هو قريب من هنا، مش عايزه حاجه منه يا مرات عمي. لا يا اختي، عاوز ايه يا حبيبتي؟ هي اختك ما رايحاش معاكي؟ لا اسكتي، بطنها وجعتها، ابقي شوفيها يا ماما. سلام. تشربي ايه يا ست جبريه؟ لا يا حبيبتي شربة كتير والله. وماله اشربي كمان. بقول لك ايه، ما تضحكش عليا والا والله العظيم ازعل منك. حقك عليا، انا مش عايز اغلبك معايا. يا سلام، هو انا طول تصدق انا لو اقدر احطك جوا قلبي واقفل عليك ضلوعي انا كنت عملت كده.
بس انت غسل وشك وغير خلقاتك وتعالى عشان انا عملت لك فطيره بالعسل. انما ايه هتاكل صوابعك وراها. تعرف ان انا مبسوطه قوي. ليه؟ عشان قعدت امبارح بالليل تكلمني وتقول لي كل حاجه في حياتك. يا سلام، والله كاني قاعده في سينما وبشوف فيلم حلو يخليك تحب الدنيا وتعشقها عشق قدام. بس يمكن الكلام ده انا قلته مليون مره. بس اول مره تقوله لفريده وانا حسيت باللي انت عايز تقوله. انا كنت عايز اقول ايه؟ عايز تقول انك عشطان. عشطان حب. اصل اللي عيشته لعمره في الصحراء زي كده والشمس تبقى ضرباه في دماغه يعرف على طول اللي زيه. بس انا عايزه منك حاجه. قولي. عايزك تقولي كل حاجه في دماغك، كل اللي بتقراه، كل اللي بتسمعه، كل اللي بتشوفه. يعني لو في فيلم حلو عايز تتفرج عليه قولي، ولو في اغنيه حلوه مزاجك يبقى عالي عليها قولي، لو في سطر في كتاب يخليك مبسوط برضه قولي. حاضر. تعال عشان نفطر. حاضر حاضر حاضر. بت انت كنت فين امبارح عشيه يا بت بعد المولد ما انفض؟ ما كنتش يا ستي، والله التعب حل عليا كده وحسيت اني عايزه انام. عايزه تنامي؟ وعايزه تنامي فين يا بت؟ ها؟ ده انا قلبت عليك البيت مطرح مطرح ما لقيتكيش، كنت فين؟ الخوف مسك قلبي فقلت اروح ازور مجام سيدي السالم. مجام سيدك السالم والخوف مسك قلبك، قمت اخرجي بالليل؟ ها انت يا بت كنت فين؟ في ايه بس يا ست فوزيه؟ ده انا حتى بحبك زي امي بالظبط. جاكي موي لما يلهفك. مين دي يا بت اللي زي امي؟ مين دي؟ اجري اجري افتح الباب. سلام عليك يا بتي. سلام عليك. ازيك يا فوزيه؟ ازيك يا بتي؟ ازيك يا خالتي؟ اهلا وسهلا. ينفع ده كده يا بتي؟ عبد الله يموت وما اعرفش الا من عبد السلام؟ ليه؟ هو انا مانيش من العيله ولا ايه؟ ولا عشان يعني قاعده في اسكندريه يبقى خلاص؟ لا لا سمح الله يا خالتي، مش قصدين يعني. امال ايه؟ بس والله اللي حصل ده حصل على غفله. مات فجاه كده. هنعمل ايه؟ امر الله. خالتي جليله ازيك يا نادي؟ اهلا يا حبيبتي. اهلا يا بيتش. اهلا يا بيتش. ازيك يا نادي؟ الحمد لله. هي خلفتي ولا لسه؟ لسه والله يا خالتي. يبقى ربنا لسه ما رايتش، بس ان شاء الله ربنا هيتعمك ويديكي وهتقولي خالتي جليله جالت. يا رب.